مشاهدينا أهلا بكم، أنا ليلى حداد وهذه حلقة جديدة من برنامج لقاء في أوروبا أقدمها لكم من داخل مبنى البرلمان الأوروبي في بروكسل. مضى عام على التعديلات الدستورية الجزائرية المنسوبة للرئيس عبد العزيز بوتفليقة، وكان أقرها البرلمان الجزائري في فبراير شباط 2016 بأغلبية ساحقة. ومن أهم التعديلات تلك التي تحدد رئاسة الدولة بولايتين غير قابلتين للتجديد ولا يمكن لأي رئيس مراجعتها مستقبلا. ويتضمن الدستور المعدل أكثر من 100 تعديل وبعض البنود متناقضة. ويجري حاليا الترتيب للانتخابات التشريعية المزمع إجراؤها في 4 مايو أيار المقبل في ظل أزمة خانقة لم تشهدها الجزائر منذ استقلالها عام 62 من القرن الماضي. ومن جانبها ترى نخب من المعارضة الجزائرية أن هذه الانتخابات لا تجدي نفعا، وأن الحل يكمن في إلغاء الدستور الحالي وانتخاب مجلس تأسيسي يتولى صياغة دستور جديد. وعن الحالة الصحية للرئيس الجزائري نقلت وسائل إعلام أجنبية وجزائرية كالتلفزيون الروسي ودير شبيغل الألمانية والصحيفة الجزائرية CNN نيوز أن عبد العزيز بوتفليقة ميت دماغيا لا يتغذى إلا بشكل وريدي منذ 20 فبراير شباط الماضي، ما دفع السلطات الجزائرية إلى إلغاء كل الزيارات الرسمية لمسؤولين كبار على غرار المستشارة الألمانية والرئيس الإيراني ووزير الخارجية الإسباني والوزير الأول الفرنسي والممثلة العليا للاتحاد الأوروبي، ولم يظهر بوتفليقة منذ ذلك التاريخ. ولإسكات الشائعات أنجز التلفزيون الحكومي تقريرا إخباريا بواسطة صور من الأرشيف مستخدما ما يعرف بالفيديو مونتاج يظهر بوتفليقة جالسا في قصر الرئاسة مع مسؤولين كبار كان استقبلهم في الأعوام الماضية. للوقوف على هذه القضية استضيف عز الدين زعلاني القانوني والمحلل السياسي الجزائري. سيد زعلاني، مرحبا بك وشكرا لوجودك معنا. شكرا على دعوتي. في عام 2016 أدخلت تعديلات على الدستور الجزائري تم بمقتضاها تقليص عدد ولايات رئيس الجمهورية لفترتين غير قابلتين للتجديد، بالإضافة إلى أن هذا النص غير قابل للتعديل في المستقبل. سؤالي، هل هذا التعديل أبدي؟ Non, premièrement, il faut rappeler que cette disposition existait déjà en 96 dans la réforme constitutionnelle de 1996 sous لا، أولا يجب أن نذكر بأن هذا الإجراء كان موجودا في الماضي في الإصلاح الدستوري لعام 1996 في عهد الرئيس زروال الذي قلص ولايات رئيس الجمهورية إلى ولايتين فقط لا غير. وعند وصول بوتفليقة إلى الحكم قام بإعادة النظر في الدستور وسمح بالتالي بعدم تقييد عدد الولايات معتمدا على عدد من الحجج. هنا يتراجع اليوم عما قام به، ومما يعد أمرا مميزا هو أنه في عهد الرئيس زروال كانت هناك في الدستور مادة خاصة تتعلق بمراجعته، مما يسمح بالتالي لرئيس الجمهورية بإعادة النظر فيه، إلا أنه كانت هناك مادة تحظر مراجعة عدد من المواد، على سبيل المثال صفة الدولة كجمهورية، مسألة اللغة العربية كلغة قومية رسمية. النقطة الثالثة تختص بالإسلام كدين للدولة. علاوة على ذلك كانت هناك نقطتان أو 3 نقاط على هذه الشاكلة، وهي تتعلق بحقوق الإنسان وأشياء أخرى. وبالتالي فهذه المواد غير قابلة للتعديل في إطار هذا الدستور
وعندما أدخل الرئيس زروال تقليص الولايات إلى 2 لم يعتقد هو نفسه فيها، أو لم يعتقد فيها مستشاروه، أو لم يشاءوا إنهاء هذا الإجراء بتضمينه في هذه المادة الشهيرة الخاصة بما هو غير قابل للمراجعة، الأمر الذي جعل بوتفليقة يقوم بتغيير تلك المادة ويمنح لنفسه ولاية ثالثة ثم رابعة، واليوم يقوم منذ فترة بمراجعة الدستور مرة أخرى ليعود إلى مبدأ الولايتين، وأنهى هذه المسألة الخاصة بالولايتين على أنها غير قابلة للمراجعة، بمعنى أن رئيس الجمهورية المقبل لن يستطيع أن يمنح نفسه ولاية ثالثة ورابعة على غرار الرئيس بوتفليقة. Cette question-là comme de 2 mandats comme non révisables. C'est-à-dire que le prochain président de la République ne pourrait pas s'octroyer 3 à 4 mandats à l'instar du président Bouteflika. Alors, moi, je rappelle aux téléspectateurs qu'une centaine de modifications ont eu lieu en 2016. أذكر السادة المشاهدين أنه قد جرى 100 تعديل في عام 2016 وقد رصدت بعض التناقضات. أشرت قبل قليل إلى المادة الثانية من الدستور الجزائري التي تنص أن الإسلام هو دين الدولة، وسأتلو عليك المادة 32 التي تقول كل المواطنين سواسية أمام القانون ولا يمكن أن يتذرع بأي تمييز يعود سببه إلى المولد أو العرق أو الجنس أو الرأي أو أي شرط أو ظرف آخر شخصي أو اجتماعي. أول تناقض لفت نظري هو أن المادة 32 تنص بوضوح على أن المواطنين متساوون في الحقوق والواجبات، ولكن المرأة في الإسلام ليس لها نفس حقوق الرجل، حقوقها في الميراث والزواج والطلاق والشهادة بصفة خاصة. سؤالي سيد زعلاني، ما الذي يسود أمام القانون، الدين أم الدستور؟ Qu'est-ce qui prévaut devant la loi? La religion ou la Constitution? Bien, d'une manière globale, un premier point général, très général. Les constitutions algériennes sont une sorte de mixage entre les constitutions européennes, particulièrement françaises, qui sont normatives, hein, c'est-à-dire qui حسنا، بصورة شاملة هناك نقطة هامة للغاية، فالدساتير الجزائرية هي نوع من الخليط من الدساتير الأوروبية وخاصة الفرنسية منها، وهي دساتير نموذجية، بمعنى أنها تستخدم عددا ما من القواعد المحددة والقابلة للتطبيق والدساتير الشهيرة، وهي برامج خدمات الجمهوريات السوفيتية السابقة التي تقدم مبادئ عريضة، وجزء كبير من مواد الدستور الجزائري تحيل إلى القانون أو لا تحيل إليه، ولكن ينبغي أن تكون هناك نصوص قانونية وتنظيمية من أجل تطبيقها، وبالتالي فهناك جزء كبير من النصوص عبارة عن بيان بالإيمان بالمساواة والديمقراطية وأشياء أخرى كثيرة لا يتم تطبيقها بواسطة نصوص تنظيمية أو قوانين، وهي تظل بالتالي مجرد أحكام. لنعود إلى السؤال الذي طرحتيه على سبيل المثال عن المرأة، فهناك مبدأ المساواة الذي ذكرتيه، المساواة بين الجنسين إلى آخره، وهناك المادة الثانية التي تتحدث عن القانون الإسلامي للشريعة كأحد مصادر القانون الجزائري، فهذا يخلق مشكلة كبيرة. النقطة الثالثة التي أثرتيها تلك المسألة التي وإن لم تكن خطيرة للغاية فهي غير معقولة، لأنه منذ الاستقلال جميع الدساتير تنص على أن الإسلام هو دين الدولة، فالدولة ليس لها دين أيا كان، فالدولة لا تؤدي الصلاة ولا تذهب إلى المسجد، وهي ليست إنسانا، فالدين أيا كان، والإسلام بصفة خاصة في حالتنا يتوجه إلى الإنسان ولا يتوجه إلى الدولة التي هي شكل مجرد. قد كان من الأفضل أن يقال أن الإسلام أو القانون الإسلامي، الإسلام هو دين غالبية الشعب الجزائري على سبيل المثال، ولكن دين الدولة هذا لا معنى له من الناحية الفلسفية ومن الناحية القانونية، فالدولة لا يمكن أن يكون لها دين أيا كان، بل قد تكون الدولة حامية للدين وقد تكون حامية لجميع المعتقدات الدينية. بالتالي فما الذي يحدث في البلدان الإسلامية بصفة عامة وفي الجزائر بصفة خاصة؟
فبين قواعد الحقوق الأساسية هناك في الوقت الحالي حقوق يتم التصويت عليها في إطار الاتفاقيات الدولية التي تجب القوانين وبالتالي القوانين الداخلية. فهناك على سبيل المثال قانون داخلي وهو قانون الأسرة، فمن الطبيعي أن يأتي في المقام الثاني بعد الاتفاقيات التي وقعت عليها الجزائر، حتى مع بعض التحفظات مثل حالة المملكة العربية السعودية حين تتناول مسألة المساواة الكاملة والمطلقة بين الجنسين على سبيل المثال. Qui sont supérieurs aux lois. Donc aux lois internes, vous avez par exemple une loi interne qui est le code de la famille. Elle devrait normalement être inférieure au traité que l'Algérie a signé, même avec certaines réserves, comme le cas de l'Arabie saoudite, etc., justement quand ils arrivent à la question de l'égalité totale et absolue des sexes. على غرار اتفاقية حقوق الإنسان. Comme la Convention des droits de l'homme et comme un certain nombre de conventions spécifiques sur les droits de la femme, sur les droits de l'enfant. مثل اتفاقية حقوق الإنسان ومثل عدد من الاتفاقيات النوعية عن حقوق المرأة وحقوق الطفل، وهذه الاتفاقيات يتم تطبيقها بصورة طبيعية وتلقائية، وبعضها لم يتم تضمينها في القانون الجزائري والبعض الآخر تم تضمينه، وهذا يشكل مشكلة كبيرة. المشكلة التي تطرح نفسها هي غياب المؤسسات القضائية الموثوق بها والمقبولة مثل مجلس الدولة، الذي يستطيع في حالة تقديم شكوى إليه بناء على قاعدة عدم المساواة على سبيل المثال. فلنفترض مثلا أن امرأة في إطار ميراث ما تقيم دعوى أمام المحاكم قائلة: لقد ورث أخي ضعف ما ورث، بينما الدستور ينص على أن لي نفس حقوقه، فيتم معارضتها في هذه الحالة بالقانون الإسلامي، ويمكنها أن تقدم استئنافا ضد ذلك. المسألة الثالثة أو الحل أو المخرج الذي يمكن تنفيذه هو أن هناك جزءا كبيرا من الشعب الجزائري نتيجة للتقاليد ولكن أيضا للمعتقدات وحتى بصورة متزايدة نتيجة للتطرف يريد فرض صرامة أكبر في تطبيق القوانين الإسلامية والعادات التي يقال عنها إسلامية، ولكنها في واقع الأمر ما هي إلا عادات عربية أو جاهلية في السلوكيات وطريقة الملبس، وبالتالي فنحن نشهد ذلك. ما هو الحل؟ أنا سوف أتركك تطرحين مرة أخرى السؤال، لكن أريد فقط أن أتم كلامي. ربما يكون التفكير في قانون الاختيار هو الحل بالنسبة للمواطنين الجزائريين الذين يريدون الخضوع للأحوال الشخصية عند التوقيع على عقد الزواج أو في أوقات هامة أخرى حين تقوم الأغلبية على سبيل المثال باختيار النظام العلماني أو النظام الديني. Une petite parenthèse pour les téléspectateurs encore une fois. Hormis le Liban, qui est un pays multiconfessionnel, seule la Syrie la constitution. وقفة قصيرة للتوضيح للسادة المشاهدين. ما عدا لبنان وهو البلد ذو العقائد المتعددة، نجد أن الدستور السوري هو الوحيد الذي لا ينص على أن الإسلام هو دين الدولة. أمر لمادة ثانية تبدو لي متناقضة أيضا، تقول يتساوى جميع المواطنين في تقلد المهام والوظائف في الدولة دون أي شروط أخرى غير الشروط التي يحددها القانون. لا يحق أن ينتخب لرئاسة الجمهورية إلا المترشح الذي لم يتجنس بجنسية أجنبية، يتمتع بالجنسية الجزائرية الأصلية فقط، ويثبت الجنسية الجزائرية الأصلية للأب والأم، وأن يدين بالإسلام. وهنا أيضا بالرجوع إلى المادة 32 التي تنص على المساواة بين جميع الجزائريين والجزائريات. أحتاج توضيح من جانبك بالنسبة لهذا التمييز الجنسي والعقائدي. C'est une discrimination et c'est en même temps un article absurde. Ça fait partie de ce que je vous appelais, je vous disais tout à l'heure. إنه تمييز ولكنها في نفس الوقت مادة لا معنى لها. إنها جزء مما سميته منذ قليل بالقوانين البرامج الشهيرة، والتي ليست بالقوانين القضائية لكنها قوانين مذهبية، لأن القول بأن المساواة في الوصول إلى المناصب العليا كما تعلمين هي نسبية للغاية. فالشخص من الجائز أن يكون رئيسا لمكتب وزير ولا يخصه هذا القانون، ويعمل ما يمكن عمله في الوضع الراهن، بينما يكون الوزير مسلم العقيدة على سبيل المثال،
أو أن يكون لديه نوع من المشروطية، وبالتالي فمن السخف أن نريد بفضل سلاح الجنسية الوحيدة حرمان جزء كبير من المواطنين من إمكانية الوصول إلى جميع المناصب التي يكفلها لهم القانون. Une partie des citoyens a l'accès qui leur est garanti à toutes les fonctions. وليست فقط جنسية وحيدة، لكن كما قرأت في هذه المادة يجب أن تكون جنسية أصلية. نعم، الجنسية الوحيدة والأصلية، هذا يمس أيضا حالة الزوجة أو الزوج. فمن مفهوم مبدأ القانون بصفة عامة هي مواد غير شرعية على الإطلاق وغير مقبولة، ولكن في إطار الغوغائية التي نعيشها في الوقت الحالي فأنا أقول وأكرر أنها أحكام غير قابلة للتطبيق عمليا. C'est d'ailleurs, je vous dis, je le répète, c'est des dispositions qui sont inapplicables dans la pratique. هذا الدستور الفخم والعبثي كما تفضلت، هل في نهاية الأمر قام بصياغته ناس أكفاء برأيك؟ Finalement. À ce que je sache, faut-il vous donner une anecdote? وفقا لمعلوماتي وأرد عليك عبر حكايات نادرة، فخلال مراجعة مقدمة الدستور والاعتراف بلغة البربر ولغة الأمازيغ في الدستور تم استدعاء 3 شخصيات توفيت إحداها، أما الثانية فهي على قيد الحياة، ثم أنا شخصيا من أجل كتابة هذه المراجعات، وأنا أقول ذلك على رؤوس الأشهاد للمرة الأولى. الشخصان كانا متقدمين في السن ولهما باع كبير من الخبرة في إدارة أجهزة الدولة منذ الستينات. ممكن نعرف الأسماء؟ Qu'importe, donc ces 2 conseillers, c'est l'ex-ambassadeur à Paris et notre conseiller qui était président du Conseil constitutionnel. ما الجدوى في ذلك؟ هذان المستشاران هما السفير السابق بباريس والثاني رئيس المجلس الدستوري، والذي توفي فصعدت روحه إلى بارئها، وكان الاثنان من المقربين من رئيس الجمهورية. لقد طلب مني مكتب الرئاسة بأن أدلي بالدلو، لقد ساهمت في كتابة الاعتراف باللغة الأمازيغية، فقلت هذا ما ينبغي تفاديه وهذا ما ينبغي عمله. من وجهة نظري بطبيعة الحال إنه مجرد اقتراح، لكنه مقرون بعدد من التفسيرات. لقد أخذ النص بحذافيره، فقد كان أحد العناصر الهامة في ذلك الوقت، لأنه توجد في الجزائر تنوعات عديدة من اللغة الأمازيغية، كان يقال لها في الماضي خيارات. لقد أدخلت مصطلح تنوعات من أجل إيجاد مساواة بين اللغات البربرية المختلفة في الجزائر. خيارات تعني واحدة مكان الأخرى، وتنوعات هو المجمل، وبالتالي وقد تم الأخذ بذلك. وعلى هذا فالعمل القضائي لا يشكل دائما ثقافة لدينا في الإدارة وفي الدولة. L'action juridique n'est pas toujours une culture chez nous dans l'administration et dans l'État. وطبعا وافق البرلمان على هذا الدستور، ولكن سيد علاني وبكل صراحة، هل الأغلبية العظمى من النواب أو عدد كبير منهم كما يشاع لم يتخطوا مرحلة التعليم الابتدائي؟ Je ne pense pas. Mais dans tous les cas, ça n'a pas beaucoup de sens. لا أعتقد ذلك، ولكن في كل الأحوال هذا لا معنى له. قد نلاحظ في واقع الأمر أن جزءا كبيرا من النخبة المثقفة وبصفة خاصة الجامعية تقاطع الانتخابات أيا كانت، وعلى وجه الخصوص الانتخابات البرلمانية لانعدام المصداقية في العمل البرلماني بقدر كبير، وذلك منذ فترة طويلة، ولا سيما في الانتخابات القادمة، وربما نتحدث عن ذلك فيما بعد. فهناك رفض تام للترشح. النقطة الثانية هي أن البرلمان لا يتمتع فعليا بأي سلطة يمارسها، كما لو كان مجرد وظيفة. مثل ما هو الحال في الدول الشمولية. تماما، ونعود إلى المنصب التشريعي وليس السلطة التشريعية. Le 4 mai prochain seront tenues donc des élections législatives en Algérie. J'espère que cette émission passe avant le 4 parce que c'est très important. في 4 مايو أيار المقبل ستجري انتخابات تشريعية في الجزائر، ونتوقف الآن برهة أمام أحداث الساعة. الحالة الصحية للرئيس بوتفليقة في غاية
خطورة. وتقول بعض المصادر أنه بصراحة قد مات سريريا أو دماغيا. وأنا أذكر على سبيل المثال الصحيفة الألمانية الجادة دير شبيغل والتلفزيون الروسي وأيضا الصحيفة الإلكترونية الجزائرية CNP نيوز، والتي أشارت جميعها إلى أن الرئيس في حالة وفاة دماغية منذ 20 شباط، خاصة بعد إلغاء زيارة المستشارة الألمانية السيدة ميركل. وليس هي الوحيدة، فجميع كبار المسؤولين لعدد من البلدان الأوروبية وغيرها كان مخطط لهم لقاء السيد بوتفليقة، إلا أن هذه اللقاءات قد تم إلغاؤها. سيد زعلاني، سؤال قانوني أيضا، فعلى ماذا ينص الدستور الجزائري في حالة عدم قدرة رئيس الدولة على القيام بمهامه بسبب مرض شديد وهي حالة السيد بوتفليقة؟ Bien, la Constitution stipule clairement qu'en cas de maladie grave, le Conseil constitutionnel est durable. Le Conseil constitutionnel se saisit de plein droit, donc automatiquement. Donc il en a l'obligation. La question est de savoir si la maladie du président est grave. حسنا، ينص الدستور بوضوح على أنه في حالة مرض الخطير يكون للمجلس الدستوري كل الحق في تولي السلطة تلقائيا، وبالتالي هذا واجبه. السؤال هنا هو أن نعرف ما إذا كان مرض الرئيس خطير ومستمر. هذا ما يبدو لي أولا، ولكنه ليس من شأني أن نقوله، بل من شأن الأطباء المتخصصين، ويعود الاختصاص إلى المجلس الدستوري في التعيين والقول. السؤال يطرح وقد طرح من قبل وقت الانتخابات الأخيرة التي لم يستطع الرئيس المشاركة فيها ولا حتى تأدية اليمين. هناك أيضا مجموعة الواجبات الدستورية، وهي واجبات ضخمة، حيث أنها تتضمن حقوق البرلمان القديمة التي استعادتها رئاسة الجمهورية، وسلطة التعيين والاستقبال والاحتفال. فسلطات رئيس الجمهورية هي شبه سلطات ملكية في النظم الملكية غير الدستورية بطبيعة الحال. هو يقوم أيضا بتعيين أمناء المجالس البلدية. فلننظر إلى ضخامة السلطات التي منحت له والتي لم يعد يمارسها، خصوصا أنه منذ أكثر من 3 سنوات منذ آخر انتخاب له، والأمر معروف وواضح. فالوضوح هو برهان. إننا لا نحتاج إلى البرهان حين يكون الأمر معلوما، فالعناصر المسلم بها هي قانون البرهان حين يكون الأمر جلي ومسلم به. لقد تمكن الضعف والمرض بصورة واضحة من رئيس الجمهورية، حيث قلت ذلك منذ فترة على إحدى القنوات التلفزيونية، فتم استدعائي ليقال لي: أنت تعرف جيدا أن الرئيس مريض، فلماذا تتحدث عن ذلك؟ Alors, le président du Conseil constitutionnel, et en ce moment, c'est M. Mourad Medelsi. السيد مراد مدلسي وهو رئيس المجلس الدستوري الحالي لم يستدعي أطباء محلفين يقومون بكشف على الرئيس بوتفليقة وإصدار بيان طبي عن حالته الصحية. فهل يوجد بالجزائر ما يسمى بالمحكمة الدستورية التي تقوم إذا ما لزم الأمر بتوجيه الاتهام للسيد مراد مدلسي لتواطؤه بالتزام الصمت؟ C'est très difficile. Dans tous les cas, pour ce qui est du Conseil constitutionnel et pour ce qui est de la maladie, la loi sur les élections impose un certificat médical. Monsieur Medelsi a été destinataire d'un certificat médical de la part. إنه لأمر صعب للغاية في كل الأحوال فيما يخص المجلس الدستوري، وفيما يخص المرض فإن قانون الانتخابات يفرض تقديم شهادة طبية. السيد ميدلسي كان هو من تسلم شهادة طبية حررها أحد الأطباء، فهل كان مؤهلا؟ أفترض ذلك. لقد تم إيداع شهادة لدى المجلس الدستوري للسماح للسيد بوتفليقة بالترشح لولايته الأخيرة. أنا أطالب علنا بأن يفصح عن اسم الطبيب الذي وقع هذه الشهادة، التي تنص أولا على أن حالة الرئيس الصحية تسمح له بأن يتولى هذا المنصب وأن يترشح له، ولكن بعد مرور 3 سنوات اتضح في
النهاية أن رئيس الجمهورية ليس أهلا لذلك، أو على الأقل أنه لا يمتلك جميع الإمكانات المطلوبة. فالطلب أصبح في الوقت الحالي علنيا وشعبيا من جانب المواطنين الجزائريين، وهو موجه للسيد ميدلسي الذي تسلم الشهادة الطبية. de la part du citoyen algérien. Elle s'adresse notamment à M. Medelsi, qui a reçu ce certificat médical. سيد زعلاني، هل توجد اليوم معارضة تستطيع أن تدعو لانعقاد مجلس تأسيسي لإعداد ما بعد بوتفليقة؟ Non, je ne le pense pas. Il y a une prise en charge de l'ensemble de ce qu'on peut appeler les acteurs politiques. لا أعتقد ذلك. فهناك من يأخذ على عاتقه مجموعة ما يمكن أن نسميه باللاعبين السياسيين في المعارضة أو في النظام، والذين سوف يندفعون نحو الانتخابات المقبلة دون أن تتوفر لهم فرصة وجود ناخبين لهم. فمعظم فئة السياسيين العاديين والمعترف بهم تم دعمهم بصورة جيدة، لذا ينبغي أن يكون هناك تمثيل سياسي آخر وفكر آخر بالنسبة لسبل الخروج من هذه العثرة حتى نتمكن من التقدم. من يملك صلاحية إلغاء الدستور؟ رئيس الجمهورية يكون قد تم انتخابه بصورة طبيعية، يمكن أن يتقدم للشعب بدستور آخر. الرئيس مريض وغير شرعي بالتأكيد، هل هي حلقة مفرغة؟ لقد قلت رئيسا منتخبا بصورة طبيعية. هل على سبيل المثال يستطيع المجتمع المدني أن يلجأ إلى محكمة دولية لتقديم شكوى ضد من أخذوا بوتفليقة كرهينة حتى يظلوا بالسلطة؟ أولا، هنا حالة إنسانية تخص هذا السيد الذي تقدم في العمر، والذي على ما يبدو انتابه الضعف بصورة كبيرة، والذي يستخدمه المحيطون به وبصفة خاصة المحيطون المقربون منه لممارسة أعمال لا يكفلها لهم الدستور بدلا منه. وأنت تعني السعيد بوتفليقة الشقيق الأصغر للرئيس. في الحالة الراهنة هو شقيقها الذي يعمل كاستشاري في المجال المعلوماتي أو شيء من هذا القبيل، والذي استأثر في الوقت الراهن بصورة علنية وعملية بجميع صلاحيات واختصاصات رئيس الجمهورية، وهو الأمر الخطير. وبعبارة أخرى هو الرئيس الفعلي. لقد تحدثنا عن انتخابات تشريعية في 4 مايو آيار، بما توحي لك هذه الانتخابات؟ من المفارقات أنه من الضروري أن تجري هذه الانتخابات، لأنه في حالة عدم إتمامها حتى ولو كانت غير شرعية، وحتى لو كانت أيضا مزورة كما كانت العادة في السابق، وحتى لو كان التمثيل خلالها أكثر ضعفا، وحتى لو كانت عدم مصداقيتها أكبر مما كانت عليه في الماضي، فينبغي رغما عن كل هذا وللأسف حتى لا نعاني من الفراغ السياسي الذي حدث في التسعينات أن يكون هناك مجلس، وإلا فسنجد أنفسنا في وضع فراغ مؤسسي ودستوري خطير إلى حد بعيد، إذا ما أضفنا إليه خلو منصب رئاسة الجمهورية. ألا تعتقد أن النظام إذا ما كان يتمسك وبشدة بإجراء الانتخابات التشريعية فذلك لأنه ما زال يتشبث بالسلطة؟ أذكر بأنه قد تم الإعلان عن مقاطعة تاريخية لهذه الانتخابات، ويجري الحديث عن نسبة مشاركة لا تتجاوز 10%. Le pouvoir a essayé de faire en sorte, en ameutant l'ensemble des partis et des micro-partis. لقد حاول النظام إثارة مجموع الأحزاب والأحزاب الصغيرة والعائلات حتى تبدو المشاركة وكأنها كثيفة إلى أقصى حد في جميع المحافظات، هكذا باستدعاء الأحزاب والأحزاب الصغيرة. النقطة الثانية هي اعتماده على التزوير من أجل زيادة نسبة المشاركة، ثم للحصول على 30% إلى 35% لتمرير الانتخابات. وعلى هذا فمن المهم تماما أن يكون للجزائر تمثيل برلماني حتى ولو لم يتمتع بالمصداقية، وإلا فسنجد أنفسنا كما قلت لك في فراغ مؤسسي خطير. سؤال أخير سيد زعلاني، كيف ترى الجزائر بعد عهد
بوتافليقا. يبدو لي وما أقوله خطير للغاية، فكل ما تم منذ فترة طويلة للغاية لم يتم ببساطة لعدم الكفاءة. لقد تم بإرادة من أجل إضعاف البلاد في بنيتها الأساسية وروابطها الاجتماعية وعلاقاتها الرئيسية في إطار المجتمع وفي إطار المؤسسات، تماما من أجل إسقاط هذا الشعب بتخويفه في كل مرة، وهو نوع من أنواع الابتزاز. فإذا لم تلتزموا الصمت فإنكم ستعانون من العقد الأسود الشهير من جديد. هل أنت متشائم؟ حين يكون المرء واقعيا يكون بالضرورة متشائما، وحين يكون المرء واقعيا يعتقد على الدوام أن هناك حلولا من أجل الشعب. عز الدين زعلاني، شكرا جزيلا لوجودك معنا. شكرا لك كذلك. مشاهدينا، نأتي إلى ختام هذه الحلقة، شكرا على المتابعة، إلى اللقاء. العباسيون في بغداد